Alors, كما قلت لكم الشباب, maintenant je suis professeur au lycée وجيت pour vous parce que الشباب قالوا لي بلي راهم بداو يديروا دي كور les étudiants ديال première année, deuxième année. Alors جيت pour ça, pour vous aider, pour vous donner un cours. Bien sûr, peut-être que تعرفوا بلي عندي une chaîne YouTube. Alors partagez معكم البارح واحد la petite vidéo sur dans laquelle اللي كان بارطاجي واحد les informations ديال واحد les années ديال la concentration mathématique après la lecture ديال بزاف ديال لي بوكان. دونك عطيت واحد لا سانتيز en fait ان لي مات كامل فيه 5 انواع ديال لي زانفورماسيون. ça veut dire que منين غادي تكون كتقرا شي تمرين غادي خصك تلوكاليزي وغادي خصك تعرف شمن تيب دانفورماسيون ولا شمن تيب دي كيستيون عندك. كاينين 5 وكل تيب عنده 2 و 3 ميثود بور لو ريزودر. سي بون. الوغ اليوم جيت سبيسيفيكمون بغيت نخدم معكم لو تيوريم دي زيكرواسمون فيني ونابليكيو عليها واحد ليكزيرسيس وفي نفس الوقت غادي تشوفوا باللي غنحددوا لو تيب ديال لي زاسيرسيون ولا لي بروبوزيسيون كيما بارطاجيت معكم في هذاك لو كور. وي تفضلي. Comme je suis un ancien étudiant en MIPC, mathématiques, informatique, physique et chimie. من بعد كنت licence génie informatique. ما عجبتنيش بزاف باسكو جي فاليدي تو اي تو حبست هذيك لا ليسونس ومن بعد رجعت للماتيماتيك جيني ماتيماتيك باسكو كنت باغي نتعلم لاغ دو ريزودر لي بروبليم سكون ابل اون انفورماتيك الالغوريثميك. انا كتعجبني الانفورماتيك مي اون فيت بغيت نتعلم كيفاش نحل لي بروبليم وشكون اللي غادي يوريني هادشي لي مات. دونك قلبت جيني ماتيماتيك. الحمد لله من بعد ما خديت لا ليسونس جو سوي ماتنون اون دوزيام اني جيني ماتيماتيك اي ابليكاسيون. ولكن الاهم من حاجه انه في البكالوريا ما كنتش سيونس مات اوغوزمون باسكو كان بوتيتر ما غنديرش المات باسكو لا بلوبار ديال لي زيليف اللي كانوا كيشكيو عليا لي زيليف ديال سيونس مات مساكن تيعقدوهم. ومالوغوزمون ان المات هو اسهل علم في العالم بالنسبه ليا لحقاش انا كنت اس في تي في الباك ما كنتش حتى بي سي. دونك كنت سيونس دو لا في اي دو تير. مي الحمد لله في هذاك الباركور تفضلوا الشباب في هذاك لو باركور ديال لافاك اكتشفت دي زانفورماسيون اللي هما بارطاجيتهم في يوتيوب. اني الوغ دابا غادي ندوز معكم واحد العلم الاناتومي دي ماتيماتيك. ثم كتقراو علم التشريح ديال الرياضيات واللي هذا بيان سور مصطلح انا اللي كنسميه هو ان اي تيوريم اي ريزولتا اي بروبريتي في المات عندها واحد الشكل اللي ماتيماتيسيان كلهم كيكتبوها بها وانتم غتكتشفوا وتبداو تقراو في لي تيوريم غتوليو تعرفوا هذه القضيه. اي تيوريم بغيتي تعقل عليها عقل على ان كاين اون فورم جينيرال سكون ابل لاناتومي انا اللي كنسميها ياك ديال ان تيوريم باردون ان تيوريم ولا اون بروبريتي. اول شق في التيوريم وثاني شق في التيوريم ولا ريزولتا اون ماتيماتيك. هذا الشق الاول كنكتبوا فيه لي دوني تيقول لك سوا اف اون فونكسيون ريال نيميريك اي ا اف بي دو ريال وتيعطيك دوك لي داتا او البيانات باش غادي تخدم في الشق اللي جاي اللي غنقولوا لكم شكون هو لي دوني. الشق اللي جاي هو وحده من هذوك لي بروبوزيسيون اللي هي المعلومه بروبرومون دي هذيك لانفورماسيون اللي نورمالمون غتكون وحده من هذوك. دونك هنا لا بروبوزيسيون اللي وحده من هذوك. اذا دابا الا قال لك مونطري واحد لو تيوريم ولا مونطري واحد لا بروبريتي اون فيت تيكون عندك لي دوني وغتبروفي وحده من هذوك وهذوك لي بروبريتي اللي هما 5 كل وحده عندها لي تكنيك. سي بون غتلقاوهم في لي فيديو مشروحين اون ديتاي باسكو دابا ما عندناش لو طون باش ندير كامل هذاك لو كور. الوغ اكزومبل ديال لي تيوريم لو طاف تhéorème des accroissements finis اللي هو l'objectif اللي بغيت نفوكاليزي عليه اليوم باسكو سي ان تيوريم تري فور اي تري امبورطون اللي غتلقاها في ليكزامان باسكو لوبجيكتيف ماشي هو نبدا معكم ندخل معكم في كل اوبجي ماتيماتيك شنو كيعني سي كوا اون فونكسيون سي كوا داكشي بون من بعد بوتيتر الا بقينا كندي باسكو عندي معكم جوست 2 جور اليوم وغدا ونرجع باسكو تنقري في الليسي. دونك اليوم غنخدموا على لوطاف ونبين لكم لوطاف لي دوني او لا بروبوزيسيون. انا كيفاش كنعقل على لي تيوريم وكيفاش كنعقل على لي ريزولتا اون ماتيماتيك. بيان سور ما تنحفظهمش عن ظهر قلب. كاينه اون تكنيك هو انه عارف الاناتومي ديال شاك ريزولتا لي دوني او لا بروبوزيسيون. انا كنعقل على لو تيب ديال لا بروبوزيسيون بحال دابا الطاف انا عارف من تيب نتوما غتشوفوا انا نوريكم من تيب وعارف لوبجيكتيف ديالها فقط
وكنصنعها كنحط بعدا لا بروبوزيسيون لتحت ومن بعد كنكتب لي دوني على حسب شنو احتاجيت في لا بروبوزيسيون لي زانغريديون ديالي اولا المقادير اللي احتاجيتهم في هذيك وي جو بو رونتري دونك صافي كتقول لي واحد لا بروبوزيسيون كتقول لي الا تحقوا لي واحد جوج لي كونديسيون شكون هما الا واحد لا فونكسيون اف اي كونتينيو اي continue sur l'intervalle fermé un segment fermé AB هذا هو الشرط الاول صافي الشرط الثاني الى la fonction f est dérivable déjà dérivable شنو هي dérivable sur AB ouvert Oui, tu peux rentrer. Tu peux partir là-bas. ما كاينش طريقة من هنا. تقدري تدوزي من لهنا. Normalement كان خاصنا نديرو لو كور فلانفي mais une autre fois إن شاء الله. Donc sur l'intervalle AB قلنا continue sur l'intervalle AB fermé et ouvert sur l'intervalle AB et dérivable sur l'intervalle AB ouvert. الا تحقوا لي جوج لي كونديسيون من بعد نرجع شنو هي لا كونتينيتي وشنو هي لا ديريفابيليتي صافي الا تحقوا لي جوج لي كونديسيون الوغ هادشي امبليك واحد العباره مي ملي تشوفوني كنكتب هاد لاكولاد لما كنقصد بها اي بي اي كيو شي مرات الا لقيتوها في شي دي بوكان بي وتيديروا لاكولاد كيكتبوا كيو هنا C'est une proposition de type A. Ça fait la collade هي A. Très bien. Alors هنا هذه اللي في هذه الجهه elle est de type A. Très bien. يعني الا تحقوا لي جوج العباره جوج المعلومات جوج لي زانفورماسيون الا f est continue sur l'intervalle AB fermé et f est dérivable sur l'intervalle AB ouvert. Très bien. هادشي qui implique qu'il y a il existe un C une constante qui est dans l'intervalle ouvert AB tel que f de B moins f de A, donc les extrémités de l'intervalle, égale f' de C, f' de C fois B moins A. إلا سبقت هنا B alors هنا نسبق B سبقت A غنسبق A صافي دونك باسكو كاين واحد الموا تما ونسد هاد لا بارتي ديال البروبوزيسيون الوغ انا كتبت دابا البروبوزيسيون اولا المعلومه اللي كتعطيها لي لو تيوريم دي زيكسكرواسمون فيني تري بيان قبل ما نكتب لي دوني غنسولكم هاد لا بروبوزيسيون دابا غادي نجيو لا بارتي ديال voir quel type de proposition اللي عندكم بين يديكم هاد لا بروبوزيسيون اين وحده من دوك الخمسه الانواع اللي عطيتكم l'implication bravo parce que كما في العمليات اللي هو العمليات على الاعداد تنقولوا الضرب والقسمه كيسبقوا الجمع والطرح الا ما كانش عندك لي بارونتيز كشي ديال 7 يعني الضرب والقسمه اقوى من الجمع والطرح حتى في هذا الشيء ديال حيت اي وامبليك وهذوك تيتسموا لي زوبيراسيون لوجيك اولا كنسميهم لي كونيكتور لوجيك بحال هما ليكيفالون ديال العمليات على لي بروبوزيسيون كاين العمليات على الاعداد شاك اوبجي ماتيماتيك كتقراوه عقلوا على هذه المعلومه غتوليو تعرفوا ليه لي زوبيراسيون عليه قريتوا لي فونكسيون كتقولوا اون ابل اف بلس جي ها كيفاش كنعرفوها وهذيك بلس واخا كتنوض بحال البلس ايزيال مي راه البلس ديال لي فونكسيون معرف ديفيرامون على البلس ديال لي نومبر سي بون شاك فوا كتقراو مثلا لي ماتريس ها كيفاش كندير لا سوم دي ماتريس بلس ماتريس تعطيني ماتريس سي بون شاك فوا اي اوبجي لي ماتيماتيسيان ايساي دو فير لي كالكول بور كونستروير واحد لونسومبل ديال هذوك لي زوبجي واللي غنقدر نتعامل معاهم في لا براتيك دونك هنا الامبليك اقوى من الاي واقوى من الاو وهذا الشيء كامل اقوى من كيلكو سوا والاي اكزيست بحال كيلكو سوا والاي اكزيست هما اللي لتحت الاي والاو هذا الامبليك دونك بحال هذه كلها هي بي بحال هذه كلها هي بي وبحال هذه كلها هي كيو يعني بي
implique Q. انتم تعرفوا علاش درت هذه القضيه هذه باسكو منين كتستركتوري لي زانفورماسيون ديالك هكا ما كتلفش وكتقول كيفاش غادي تجيني ليدي ملي كتحط قدامك شي اكزرسيس وكتقول لي ماتيماتيك سي كومبليكي. تيدوي معكم ان انسيان اليف دو سيونس دو لا في اي دو تير. داكشي علاش قلت لكم في البدايه اوغوزمون ما درتش سيونس مات حيت بوتيتر كانوا غيعقلوني حيت انا عارف راسي كيفاش كنفكر. دونك كون كنت درت سيونس مات باغ شونس كنت نقدر نطيح عند ان بروف لي وي فو رونتري لاناليز. رجعوا اللور باسكو ما كايناش طريق من هنا. anyway غادي توحلوا تما ولكن الشباب قلت لكم انه بوتيتر كنت نقرا عند ان بروف اللي هو فاهم لا بسيكولوجي وهذيك لا بسيكولوجي كان بوتيتر غادي ما يخلينيش نتعقد. مي الحمد لله انه قريت اس في تي وقريت داكشي خفيف مخفف لايت. وهذاك الشيء اللي قريته لايت ابخي خلى القابليه عندي انني نريح مع الكتوبه ونقرا شي شويه. ما كنتش نقرا بزاف مي جوست كنت نحاول نفهم وهذا الماط اللي مصدعين لنا به راسنا وتيصحابو تيديروا لي جيني وهذوك الناس ديال مضادر مدوري. انا اكسبري داير هذا باش نكون بحالهم واخا انا ماشي بحالهم. anyway دونك غنرجع للبروبوزيسيون ديالي اللي هي الطاف في لي دوني. تنقول لك soit f une fonction numérique définie sur le segment AB. وكنقول لك شكون هو هذا AB avec A et B de réel et A inférieur strictement à B. Parce que l'intervalle toujours اللي تيكون في اليسار خصو يكون صغير قطعا من هذاك اللي في اليمين. الوغ هذه هي لا بارتي او الجزء ديال الريزولتا اللي هو سكون ابل لي دوني. كاين اللي كيخلطهم تيبغي يخربق الناس تيبغي يبان انه تيدير شي حاجه فوق. شنو كيدير؟ تيخلط لك لي دوني مع البروبوزيسيون. هنا كيكتب لي كونديسيون تيقول لك soit f une fonction numérique continue sur un intervalle AB et dérivable sur l'intervalle ouvert AB وعاد alors ويدير دو بوين ويهبط ويكتب لك الريزولتا اللي اكزيست. الوغ منين تيدير لك هكا الا ما كنتيش عارف مزيان بلي اون فيت راه اي ريزولتا عندها دو بارتي دوني اي بروبوزيسيون وهذوك لي بروبوزيسيون كاين خمسه انواع غتلف وغتقول سي تري ديفيسيل ما تريحش حتى باش تقراها اولا دير واحد ليكزارسيس دابليكاسيون. سي بون دونك هاد الاول بارتي هضرت فيها على الاناتومي بيناتنا. دونك هما اللي المات ما غاديش يعرفوا هذه الكلمه ديال الاناتومي مع المات. التشريح ديال لي بروبوزيسيون لي دوني اي اون بروبوزيسيون وحده من دوك لي 5 تيب. تري بيان دابا نهبط للطاف بروبرومون دي ونناقشوها كريزولتا ماتيماتيك عندكم في اناليز 1. الوغ الطاف كتقول لك تيوريم دي ذاكرواسمون فيني كتقول لك سي اف اون فونكسيون كونتينيو سور واحد سيغمون اب هي لا فونكسيون ما مقطعاش الي كونتينيو. مي ما كنطلبش منها غير انها تكون كونتينيو كنطلب منها انها تكون واحد النوع ديال لا كونتينيويتي هو انها ما تكونش مقنته. هي لا ديريفابيليتي ملي كنقول لك ديريفا ان بوين ديريفابل فواحد اون فونكسيون ديريفابل فواحد لو بوين اون فيت كان بحال كنطلب منها ماشي غتكون كونتينيو حيت ديريفابل نورمالمون امبليك كونتينيو يعني ضروري خصها تكون كونتينيو مي بلوس لا كونتينيويتي ما تكونش دايره بحال هكا تكونش عندها ان بوين اونغولي تكون ليس ملسه بحال هاد لا كونتينيويتي دايره بحال مثلا اشاك بوين عندها واحد المماس حيت الا كانت ليس نقدر اشاك بوين داك لا طونجونت اللي حنا كنشوفوا واش كاين ولا ما كاينش فاش كنحسبوا ديك لا ليميت ديال اف دو اكس موان اف دو اكس 0 على اكس موان اكس 0 كون اكس تمشي لاكس 0 وفيت كنشوف بحال كنشتق تنقولوا الاشتقاق ولكن شنو كتشتق وفيت كنشوف واش نقدر نشتق واحد المماس اللي هو كنشتق فيت الكويفيسيون ديريكتور ديال المماس كي دي كويفيسيون ديريكتور ديال المماس والبوين مناش كيدوز الوغ عندي ان دروات اللي هو طونجونت. سي بون دونك انا شرطت على لا فونكسيون الا حققت لي جوج ديال لي كونديسيون تكون كونتينيو سور لانترفال فيرمي ا بي ça veut dire كونتينيو على لوفير وكونتينيو à gauche de B وكونتينيو à droite de B وكنشرط عليها لا ديريفابيليتي او لا
كيما خلا واحد لو بروف اللي هو لونكادرون ديالي راه كيقري هنايا كان في لونفي 4 دابا تيقول لك لا ديريفابيليتي دون ان بوين سي لا نون تكنيتابيليتي يعني ما تكونش البوين ما تكونش لا فونكسيون عندها واحد البوين اونغولي ما تكونش اونغولي حيت الا كانت اونغولي ما تيكونش عندها اون طونجونت في هذاك البوين. في هذه الحاله تتقول لي الطاف راه غتلقى واحد سي في هذاك الانترفال اللي ديريفي ديال اف في ذاك البوين سي كيحقق لي هاد ليغاليتي هادي. دابا غتقول لي مي اكوا سير بوركوا حنا هاد الريزولطا غادي نتانتيريساو ليها وغادي نعطيوها هاد لا فالور كامله اللي هي كتقول لي راه غير كاين واحد سي كيحقق لي ديك ليغاليتي. اون فيت غادي تعرفوا باللي لا بلوبار ديال لي زينيغاليتي متفاوتات كيتبروفو بهذيك ليغاليتي. حنا غندير لكم اكزامبل دابليكاسيون ديال الطاف وغتشوفوا كيفاش اون فيت نكتب لا ريداكسيون بواحد لوردر كرونولوجيك باسكو ملي تكتب لا ريداكسيون في المات الفو فريمون اتر بريسي اي ريغورو حيت اللوجيك اون فيت مع بزاف لي زانفورماسيون اللي بغيت نبارطاجي معكم مي الا بغيت ندخل في كل موضوع ونبقى فيه غادي نقدر انني نخرج على السياق ديال الطاف وغادي نضيعوا هذه الحصه اللي هو ريزيرفي للطاف. مي اللي نبغي نقول لكم هو انه غادي ندوزو دابا شويه لابليكاسيون او لا نعطيكم واحد ليكزيرسيس اللي نطبقوا عليه هذا لو تيوريم دي زاكرواسمون فيني. تري بيان داكور. الوغ عندي واحد ليكزيرسيس هنايا اللي غنطبق عليه الطاف وغتشوفوا كيفاش اون فيت غادي تستعملوها باش. الوغ هاد ليكزيرسيس كيقول لك اون كونسي كتبوا معايا ليكزيرسيس باش يبقى عندكم اكزو on considère alors بحال هاد لو تيب دي زيكزيرسيس اللي يقدروا تلقاوهم في ليكزامان على الطاف on considère la suite un فكروني من نسالي ليكزيرسيس نشرح لكم شنو الفرق ما بين تيوريم بروبريتي كورولير لم. هاد السميات هادو فكروني باش ملي نسالي الاخر حيت هذاك كنت نطرحو فاش كنت في بروميير اني كنقول شنو الفرق ما بين هاد السميات واش حيت يعجبهم يسميو دونك هاد السميات عندهم معنى وانتم غتشوفوا كيفاش مي غنكتب بعدا ليكزيرسيس. دونك اون كونسيدير لا سويت ان définie par quel que soit n un entier naturel non nul un égale 1 sur n racine de n la somme de k allant de 1 jusqu'à n racine de k. C'est bon? Alors عندها forme bizarre ياك كيخلعكم هذا لا سامبول حتى انا كان تيخلعني ولكن ما بقاش كيخلعني باسكو في بروميير اني نيت تما طرا واحد لا ماجي ديال انني كنقرا لي كور كنفاليدي واخا كنت اس في تي لي كور د المات عمرني جبت راتراباج لي موديول د المات ولكن كنت كندير اون باراليل واحد لا فورماسيون اوتو فورماسيون هي اهم من فاليدي مهمه كاين اهم من فاليدي. سي بون دونك انا نشرح داك لو سامبول. دابا السؤال اللي عندي هنا اون ابليكون اول سؤال اولا نديرو غير سؤال واحد اون ابليكون لو تيوريم ولا لو طاف تيوريم هذه هي السامبول اللي باش معروفه تيوريم دي زاكرواسمون فيني لابريفياسيون ديالها تيوريم ديال الطاف. سي بون شي لي دوني بدات تيتشبك ولكن الا ما كنتيش عارف هذوك داك ستركتور اللي كتعطيك غادي ما تعرفش منين تجي لهاد ليكزارسيس. نتوما غتشوفوا نحللوه اختاريتو اكسبري اللي ان بو بيزار في لا كونستركسيون ديالو دونك ولكن غنفككوه على اساس انه غادي نعرفوا كيفاش نكتب الريداكسيون شنو نسبق وشنو نوخر. سي بون دونك اون ابليكون هاد الطاف على هاد لا فونكسيون هادي سور لي زانترفال يعني ما تطبقهاش غير مره واحده
غطبقها plusieurs fois sur les intervalles k plus 1 avec شكون هو داك k appartient à l'ensemble 1 2 حتى n moins 1. À chaque fois on fixe n, on va avoir هذا l'ensemble هذه k كينتمي لها. دابا montrer en appliquant taf عاد دابا جات montrer que هذه هي la proposition اللي حتى les exercices عندهم نفس l'anatomie les données وتيقول لك montrer واحد la proposition. C'est bon? Donc toujours عندك نفس structure. Montrer que quel que soit n appartenant à l'ensemble des entiers naturels non nuls, on a un moins 1 sur n inférieur ou égal à 2 sur 3 moins 2. حاول نصغر هنا باش يكفاني باسكو لا قبل لا كاميرا. un moins 1 sur n inférieur ou égal à 2 sur 3 moins 2 sur 3n racine de n inférieur ou égal à un moins 1 sur n racine de n. Et enfin. Alors, هاد لي تروك هما اللي تيخلعوا الناس، هاد لي سامبول. Et bah la bonne nouvelle, les maths ماشي هما لي سامبول. لي سامبول هما واحد لي زوتي نورمالمون خصهم يكونوا ادوات مساعده، نورمالمون خصهم يكونوا ادوات مساعده باش يعاونونا اننا نلخصوا الكتابه. باسكو ملي كتلقى شي ريزولطا في المات خصك تكتبها في واحد الارتيكل، وهذاك الارتيكل كتصيفطو لشي جورنال ولا شي مجله علميه مرموقه وكتقول لي عافاك راني لقيت واحد الريزولطا واش واخا تنشري لي عندك هذا الارتيكل. هي من بعد ما كتاكد وكتصيفط الارتيكل لواحد الجوري اللي كاينه في العالم، تقدر تختار 3 ولا 4 ديال لي زيكسبير في ذاك الدومين وما كتعرفهمش انت باش تكونش عارفهم، كتصيفط لهم الارتيكل ديالك ومن بعد ما يابروفيو ويقول لك صافي سا مارش ويقدر يعطيوك دي كيسيون ولا دي رومارك منين درتي علاش درتي هذه وجا تجاوبهم وكتصحح الاخطاء اللغويه وكل شيء. كتقول لك المجله وعافاك راه ما عندناش بزاف الفلوس باش نطبعوا لك 20 ورقه، دونك خاصك تكتب لينا عافاك داك الارتيكل ديالك في 2 ورقات ولا 3 ماكسيموم. دونك هنا جات الاهميه ديال ان المات شحال هذه خصنا نوليو نختاروا دي سامبول بور هاد الريزون بيان سور بور دي ريزون في لا براتيك سي بون. وحتى ديك الكتابه العلميه اللي كتعرفوا هذيك اللي كدير 10 اس شي حاجه، انا لوبجيكتيف ديالها وتخيل كنتو كديروا في الاسترونومي ولقيتو شي رقم بحال هكا دوك المسافات، لقيتو شي 10 3 4 0 0 0 0 0 ولقيتو شي 60 صفر. الوغ كيفاش غدير تكتبها في الورقه؟ دونك توجور لي نوتاسيون اللي كان تما اختار ديك ليكريتور سيانتيفيك باش اننا نختصروا المساحه ونختصروا ليسباس في هذاك في الورق ديال الكتابه. مي لو بروبليم اللي وقع سي كو فاش تصاوبوا لي سامبول ولاو تيخلعوا، ولاو دوك الناس اللي تيديروا المات ولا تيسحاب ليهم راه هو كاين واحد الكاتيجوري جوج ديال لي زيسبري اللي عارفين بلي اون فيت المات راه ماشي هو لي سامبول، سي لي زيدي، سي لي كونسيبت بحال المدرسه الامريكيه ولا الانجلو ساكسونيه بصفه عامه تيفكروا انه ملي كيدخل تيدير لي كور في لافاك كيدير كور ديال انه تيناقش معك دي تروك دي زوبجي سامبل، كيقدر يعطيك اكزومبل من بسيط تري سامبل وما تيخلعكش وتيحاول انه يفهمك بلي اون فيت راك في واحد لو ديبي ديال واحد الشومان واعر. هذا الشومان واعر راكم في بلاصه واعره. جابتها الهضره تقبلت في لي كلاس بريباراتوار بيان سور ماشي ام بي بي سي وما مشيتش، جيت لافاك باسكو من بعد تعرفوا قيمه لافاك ماشي بور ترافاي تقدر تخدم بها من بعد، مي الا كملتي حتى لا تيز تما تعرف القيمه ديال السيستيم ليسونس ماستر دكتوراه. هذه غا جات في الهضره. اني نرجعوا ليكزيرسيس ديالنا ونسولكم شنو اللي مطلوب منا نبينو. شوفوا هذاك الشيء كامل من اجل اننا نبينو كيلكو سوا ان انونتي ناتوريل نبين هذا الشيء. اول حاجه تقدر تطيح لكم في بالكم غتبينوها بالريكيرونس، حيت كاينه كيلكو سوا ان الا درتو الريكيرونس تما غتبقاو بيتيت تبينوها بالريكيرونس. مي هنا فرضين علينا في هذا ليكزيرسيس نمشي فرض عليك صافي خصك تطبق داكشي اللي فرض عليك اون ابليكون لو تيوريم دي زاكرواسمون فيني.
لو طاف تري بيان. الوغ هاد العباره دو تيب كوا بيناتنا بيان سور دو تيب كيلكو سوا. منين تكون كتقرا قراها في الدماغ ديالك دو تيب كيلكو سوا. باش غنبدا البرهان ديالي غنقول سوا. انتم شوفوا لا ماجي كلشي كتب ليكزارسيس ياك حيت غنمحيه غتشوفوا لا ماجي اللي غيوقع فاش غادي نكتب سوا ال وتما غيطرا واحد الفينومين واعر حيت ما كتعرفش باش غتبدا. انا عطيتكم دابا باش غتبدا الريداكسيون الكتابه ها كيفاش غدير ليها. الوغ غادي نقسم الطابلو جوج ديال لي بارتي باش ننظموا الكتابه ديالنا. الوغ غنقول سوا ان appartenant à n étoile soit n un élément des ensembles des entiers naturels non nuls. Une fois fixé n حيت ديك سوا اللي يكون كتفيكسيه ان فوا فيكسيت ان تصاوبات ليا ديك لونسومبل 1 حتى ل ان موان 2. ان فوا فيكسيت ان ولات عندي ديك لونسومبل 1 حتى ل ان موان 2 اللي كينتمي لهذاك الكا. دابا غناخذ عاوتاني كامل هاد لونسومبل غنقول تا هو سوا سي بون. دونك حيت ما كانش عندي هادي كانت في العدم ما حد ما عنديش ان. الا كان ان هو 10 هاد لونسومبل هي من 1 حتى ل 9. كان ام هو 100 هاد لونسومبل هي من 1 حتى ل 99. دونك بصفه عامه ان فوا فيكسيت ان دابا عندي وليت امتلكه صافي. الوغ غادي نمحي وغنستعمل هنا سوا في الجمع باش ندير بزاف ديال لي دوني. سوا ان appartenant à n étoile et k appartenant à l'ensemble 1 حتى ل n moins 1. هاي مزيان. فاش فيكسيت هذاك ان وهذاك كا قبل غنشرح لكم بعدا ماشي في هذا الريداكسيون الحل نشرح لكم داك السامبول سيغما اش كيعني اللي هو حتى هو دعت الضروره الى ان نخترع واحد الرمز اللي غيعاوننا في لا براتيك نكتبوا لي ريزولتا ديالنا ونصيفطوهم لدوك الجرائد في اقل مساحه ممكنه. تخيلوا كون كانت عندي اكس 1 زائد اكس 2 زائد اكس 3 زائد اكس 10 تساوي. قبل ما دير تساوي المهم هذه شحال خدات ديال المساحه؟ خدات مساحه طويله ياك. الوغ جينا شدينا سيغما ماجيسكول. كاين سيغما مينيسكول وكاين سيغما ماجيسكول. علاش اختارينا بالضبط لو سامبول سيغما ماجيسكول؟ باسكو سيغما ماجيسكول كيبدا باس سوماسيون صافي طري بيان. الوغ قلنا غنستعملوا هذا الرمز والبرودوي غنوليو نستعملوا بي ماجيسكول. علاش بي ماجيسكول؟ لان بي كتبدا ببرودوي سي بون. دونك السمي لي سامبول ما كنختارهمش نيمبورط كومون بارفوا كيكون دي ريزون اني واي. دونك وقلنا غنحطوا واحد هذاك اللي غيبقى يدور الانديس اللي غيبقى اشاك ايتيراسيون غياخذ اون فالور ومن بعد نبقاو نزيدوه بواحد. نبقاو بحال في لانفورماتيك اللي كيعرف شويه ديال البروغراماسيون تنديروا واحد لانكريمونطاسيون واحد بحال البوكل سي بون. دونك كنسميوه اي ولا كا. جرت العاده ان لي سامبول لي زانديس كنسميوهم يا اي يا كا يا جي. هي اوتوماتيك تبغي دير انديس غدير وحده في هادو لان لابيتود ديال لي ماتيماتيسيان هي هذه. جرت العاده ان لي زانكوني هما اكس ايغريك زد لخرت لي زالفابي. جرت العاده ان لي كونستانت هما ا بي سي دي الاول لي زالفابي. بلا ما تتحس كتلقى راسك ان فوا تبغي كونستانت غديرها هي ا ولا بي ولا سي ولا دي. ان فوا تبغي انكوني ولا فاريابل غديرها هي اكس هما الاخر سي بون. لي زانديس اي جي كا سي بون. هادشي ما تيمنعش ندير شي حرف اخر اولا بارفوا ام ان. جرت العاده ديال لي سويت ديال هما الاخراني. دونك كنقول هنا اي كتاخذ اول قيمه اللي كتحرك بها هاد الفورمي اكس 1 راه تقدر اكس اي بصفه عامه تقدر فيها شي ميلونج ديال اي بحالاش تقدر تكون مثلا اي بلس 1 على غاسين اي. يعني اكس اي انا سميتها اكس اي هو بحال شي بواطه فيها واحد الميلونج اللي فيه لانديس اي. anyway دونك هنا غناخذ اول فالور هي 1 اللي كينطلق منها لانديس واخر فالور في هذه الحاله غنكونوا هي 10 وغنكتب هنا اكس اي. الوغ تو سامبلومون ببساطه
هذا le symbole sigma de i allant de 1 jusqu'à la dernière valeur ديال jusqu'à 10 ديال x هي هادشي ما كاينش لاش تخلع غير لاننا احتاجنا نلخصوا الكتابه اخترعنا هذاك لو سامبول اللي تيبان بيزار باش نبانو قدام الناس الاخرين اللي ما كيعرفوش بالمات كنبانو حنا دي جيني وكنديروا شي تروك بيزار وداك لي سامبول لي مات ماشي هما لي سامبول الله اكبر anyway دابا بيان سور كاينين دي كالكول بارفوا كندير شونجمون دانديس هانتوما غتشوفوا في هذا ليكزامبل غندير واحد شونجمون دانديس حتى في لا سوم حيت لا سوم ليكيفالون ديالها كونتينيو ليكيفالون كونتينيو ديال لا سوم هو الانتيغرال في الانتيغرال تدير شونجمون فاريابل ياك حتى في لا سوم كنديروا شونجمون مي غنسميوش فاريابل غيتسمى انديس سي بون هانتوما غتشوفوا في واحد ليطاب في البروف غندير شونجمون دانديس pour arriver لواحد لا بارتي دونك هذا كان غير اونتر بارونتيز باش نعرف شنو هو هاد لو سيغما هذا اوكي دابا قال لك ابليكي لي الطف على ديك لا فونكسيون شكون هي بعدا اكس غناخذو في المجال غناخذ اكس بوزيتيف راه قلت سوا في البلوريال ان كاع ديك لي فاريابل لي كونستانت لي دوني اللي كنخدم بهم خصني نكتبهم في البروف باش منين نكون اثناء لا ريداكسيون كيخصني ناخذ قرارات ملي كنبغي ندوز من ايطاب لايطاب اون فيت سي اون ديسيزيون ياك دونك ما خصكش بارفوا تدخل الجدر الا ما كنتيش عارف بلي راه هذاك الفونكسيون داك اللي غتدخل ليها الجدر راه بوزيتيف باش تعرفها بلي راه بوزيتيف كتقول فين كتعيش هي فين كتنتمي بيناتنا انا تعجبني نقول انا هذاك ليليمون فين كيعيش يعني فين كينتمي هذا كيعيش في ان بيان سور خلينا ان ايطوال هذا كيعيش في هذا لونسومبل ديسكريت وهذا بوزيتيف يعني في ار بلس قلنا اف دو اكس تنكتب غير لي دوني دابا ما كندير والو خصني نوجدهم اول حاجه باش تبان تبان محترف في الريداكسيون ديالك داك اللي كيقرا خاصك تكتب لي دوني في الفوق ومن بعد كتمشي كدير داك الشيء اللي مطلوب بناء على شنو لاش باغي توصل اللي كيقيدك هو لوبجيكتيف هو هذيك الدوبل انيغاليتي ملي كتكون انفهم مزيان شنو الفرق ما بين انيغاليتي و انيكواسيون انيغاليتي و انيكواسيون والفرق ما بين ايغاليتي و ايكواسيون انيغاليتي هي ملي كيكونوا لي تيرم هنا ولا لي ممبر ديال هاد الغولاسيون ملي تيكونوا كونستانت كنقولوا انيغاليتي متفاوته ملي تيكون على الاقل واحد فيهم انكوني كتسمى متراجحه هي بالفرنسيه انيكواسيون اوكي انيكواليتي انيكويجن ان انجلش ملي كتكون ا ايغال بي كنسميوها ايغاليتي متساويه ملي كيكون على الاقل واحد فيهم مثلا ايكواسيون على الاقل يكون ان انكوني يقدر 2 3 كتسمى ايكواسيون صافي ايكواليتي ايكويجن صافي متساويه معادله بالعربيه متفاوته متراجحه سي بون دابا ملي تيكون عندك هذه كتسمى متفاوته انيغاليتي بارفوا كيكون ا انفيريور ا بي انفيريور ا سي هذه كتسمى دوبل انيغاليتي تركز على التسميات عندك تصحاب لكم التسميات انا بالنسبه لي الماط هما لي كونسيبت حتى من تحتهم اهميه التسميات هادو من تحتهم اهميه لي سامبول لان فاش تعرف الشخص بسميتو كتعرف كتولي على الاقل عرفتي 50% عليه دونك ملي كتعرف تفرق ما بين المصطلحات كتولي ما كتلفش بحال مثلا اللي كيقول لك سوا اف دو اكس ان فونكسيون f de x c'est l'image de x par la fonction f la fonction هي f خاصك تقول لي سوا f la fonction الا كنتي عارف باللي راه هادي مع راسك راه هادي هي لا فونكسيون هادي هي ليماج سي با غاف تقول سوا f de x la fonction par abus de langage يعني انت مع راسك راك عارف الفرق ولكن شي مرات بحال تقول سوا un la suite لا هذا سي لو تيرم جينيرال دو لا سويت مي لا سويت tu dois mettre les parenthèses déjà la suite ماشي une application de n dans R c'est une famille infinie indexée par n ou bien par une partie infinie de n من بعد شي نهار و نقدر نحطها في فيديو نشرح سي كوا اون سويت باسكو لي سويت
حيت علاش درنا لي اونتر بارونتيز باسكو لي فامي كنمثلوهم اونتر بارونتيز. هذا غير مره كنخرج على لوبجيكتيف ديالنا مي شي حوايج مهمين. الوغ لوبجيكتيف هو اننا قلنا كي قيدينا في لي زيتاب هو اننا نبروفيو داكشي اللي بغينا. في هذه الحاله باغيين نبروفيو ان يو ان موان 1 موان 1 سور ان راها 2 sur 3 plus 2 sur 3n racine de n inférieur ou égal à un moins 1 sur n racine de n. هادشي اللي بغيت نبروفي. دوبل انيغاليتي. علاش هادي راه انيغاليتي وماشي ان ايكواسيون؟ باسكو n elle est fixée. Donc une fois n une constante qui est fixée, une valeur qui ça fait ou تما inégalité. Oui. Moins. Merci. دونك هذا هو لوبجيكتيف اللي باغي نبين. الوغ عقلوا على هذه المعلومه سي كروسيال. عقلتوا قبيله فاش قلت لكم فاش كتفيكسي كتدبر راسك في الكالكول فاش ماشي تدبر راسك كاين عندك دي تكنيك حتى تما فاش تكون خاصك تبين ان ا ايكال بي. لا مانيير انتويتيف باش كنبينوها هو كتنطلق من وحده وكتوصل للاخرى. يعني بدات تنطلق من السهله كتنطلق مثلا من ا كتمشي بالكالكول وكتوصل لبي صافي. بنفس الشيء بالنسبه للانيغاليتي. الا مثلا حيت فادو بالانيغاليتي غنبين هذه بوحدها وغنبين هذه بوحدها. اوكي دونك فاش عاوتاني كتبغي تبين انيغاليتي كاين بزاف لي تكنيك. اما كتبقى تماجوري حتى توصل لبي ولا كتبقى تنطلق من بي وتبدا تمينوري اولا كدير الفرق وتدرس لو سين تدير هذاك الفرق وتمشي تشوف الاشاره ديال داك الفرق واش بوزيتيف ولا نيجاتيف وكتبروفي داك الكالكول اللي عندك. دونك اون جينيرال يا اما كتكون عندك بروفي ايغاليتي دونك الحساب ديالها راه باين ولا بروفي انيغاليتي ولا دوبل انيغاليتي. هادشي اللي كيكون عندنا في الماط في الغالب. سي بون تري بيان. بحال في هذه الحاله هذه خصنا نبين هاد الدوبل انيغاليتي. هذا هو لوبجيكتيف اللي كيقيدينا. ولكن قبل خصنا نطبق الطف على هاد لا فونكسيون اللي عطيناهما. شكون هي هاد لا فونكسيون 2 sur 3 x à la puissance 3 sur 2. غنكتبها بواحد الطريقه باسكو هنا كتبان شويه كتخلع. دونك هذاك اللي حاط ليكزيرسيس نكتبها براسين كاري. هذاك اللي حاط ليكزيرسيس كان لوبجيكتيف ديالو هو يرهبك بعدا نفسيا حيت شفتوا كيفاش وضع التمرين بقى تيعطيك في المعطيات ولي سامبول. ورنيت راه واحد اللعيبه انا غير حيدتها من ليكزيرسيس واحد لي سامبول في شكل دونك باش انه يخليك بعدا بسيشيكمون يسورتك ما تفكرش انك تحط ستيلو باسكو هادي راه تقدر هي جوج على 3 الغاسين كاري دو اكس على لو تو على بويسونس 3 سي تو. الغاسين راكم ابيتيو عليه من الكوليج عندكم لابيتود معاه ولا بويسونس 3 شي حاجه راه من الكوليج نتوما وهذاك العدد راه غاسيونيل راه حتى هو في الكوليج. دونك هادشي كامل ديال الكوليج غير هو غنطبق عليه الطاف. سي بون. الوغ اول حاجه نتاكد من الشروط. الطاف كتقول لك لا اف اللي باغي تطبق عليها الريزولطا ديالي هو الطاف تتهضر دابا خاصها تكون اف كونتيني. اون في هذه الحاله تريفيال ديك الهضره ديال اون الغاسين كاري اي كونتيني سور هذا اي لا بويسونس لا بويسونس 3 ديك لا فونكسيون باور اوف 3 راها كونتيني. الوغ هذاك الكومبوزي ديالهم كونتيني. دوك الهضره ديال داكشي يبقاو يديروا في مال الباك. دونك حنا ما غاديش نديروا ديك الهضره راه باينه غاب العينين راه كونتيني. الوغ اون اف اي continue sur اش من انترفال. علاش قال لك طبق طاف على لي كا بلس 1 وكا عندي الحق نهضر عليه ولا لا؟ لحقاش فيكسيتو يعني عندي الحق نستعملو في البروف. الوغ اون باردون اون اف اي كونتينيو سور كا. علاش كا بلس 1 حيت كا بوزيتيف ياك كاول قيمه كياخذ هي واحد وانا خديت اكس راه كبر كاع من الزيرو خديت من الزيرو. سي بون. دونك لا فونكسيون معرفه وكونتيني وديريفابل يعني تري جونتي ماشي غير كونتيني راه سي بلوتو الي ليس. اني واي كونتيني اي ديريفابل سور باينه علاش ديريفابل. دونك راه ديك لي فونكسيون ابيتويل ولا ايزويل اللي كتستعملوا ديك الهضره كا بلس 1. دابا قلت لي كونديسيون تحققوا اي اوتوماتيكمون عندي لو دروا نقول il existe. عندي الحق ناخذ لا ديسيزيون. كاين واحد السي ولكن ما غنسميهش انا السي غنسميه سي كا لحقاش شاك انترفال عنده السي ديالو وداك الانترفال كي ديبون دو كا. سي بون. مادام انه ديبون دو كا انا غنسمي داك الكونستانت سي كا. تري بيان. الوغ d'après le taf d'après le théorème des accroissements fini il existe un CK
appartenant à l'intervalle ouvert K plus 1, qui vérifie f de K plus 1 moins f de K égale à f' de CK facteur K plus 1. K plus 1 moins K هي 1. Donc بلا ما نكتب هذاك صافي واضحه. K plus 1 moins K هي 1. Très bien. Donc دابا بيان سور هاد ليغاليتي خصني نحسب شحال هي اف دو كا بلس ا و اف دو كا حيت عندي اف فورمول. الوغ اوتوماتيكمون نقدر نحسب اف دو كا بلس 1 بديك الفورمول ونقدر نحسب اف دو كا بهذيك الفورمول. وبطبيعه الحال بما ان عندي الفورمول نقدر نحسب اف بريم الاشتقاق ونعوض الصوره ديال نحسب الصوره ديال السيكا بهذاك الداله اللي غتخرج ليا اف بريم. دابا اف بريم شحال هي؟ اف بريم دو اكس. غنستعمل هاد الصيغه باسكو سي تري جونتي. هي 2 sur 3 ونهبط هاد البويسونس fois 3 sur 2 x أس 3 sur 2 moins 0. واضح هذاك الديريفي سي تري سامبل سي بون. الوغ غتمشي ليا 2 مع 2 و 3 مع 3 وتبقى ليا الفوق كومبيان racine de x. سي x à la puissance 1 sur 2 هي racine carrée de x. تري بيان. الوغ انطلاقا من هذه غنسميها ايطوال. غنسميها ايطوال. الوغ ايطوال دون نعوض هنا اف دو كا بلس 1. نستعمل هذه الصيغه هي 2 sur 3 racine de k plus 1 au à la puissance 3 moins 2 sur 3 racine de k à la puissance 3 égale racine de x. Racine de CK pardon. حيت غنحسب f prime de CK. فوالا انا طحت في واحد ليغاليتي تري امبورطون. دابا الطاف مشات في حالها عطاتني ديك ليغاليتي بخير. هذيك ليغاليتي شوف اش غنستعملها كي غندير ليها باش انني غنخرج منها واحد المعلومه تري امبورطونت. بيان سور دابا غتسولوني حنا ما عارفينش راسنا فين غاديين وشنو غيوقع لتحت الريداكسيون. الوغ فاش كتكون كتخدم شي اكزرسيس ما كتكونش عارف راسك فين غتوصل في الحساب فين يديك كتبقى غادي تقدر تدخل في الحيط. هاد الطريقه هاد البلاصه ما خصنيش تمشي لهاد الاتجاه وكترجع وكتعاوتاني تدخل في الحيط الاخر حتى في الاخر كتلقى البون شومان سي بون. دونك حتى في الاخر يعني ما خصكش مع الدقه الاولى ما عرفتيش الجواب مع الدقه الاولى ما عرفتيش كومون écrire la rédaction تسمح في داكشي. croyez-moi que avec l'entraînement وانكم ما تتبيرديوش ليسبوار كو غادي توصلوا. هذه اهم انفورماسيون اهم من المات باسكو لا بسيكولوجي ديالنا اون دي زيتر هيومان. الا ما كناش تري فور بسيكيكمون on peut pas réussir dans la vie. C'est bon. Donc pour k égale à 1 parce que انا ابليكيت طاف على ك مي ك جينيريك. دابا خصني نطبق نعطي اشاك فوا نعطي لك اون فالور وغادي نخرج في واحد الحاله صافي. دونك هادشي بيان سور كيجي مع لا براتيك كتولي عارف كيفاش ملي كتكون في شي ساكن في شي مدينه و يلا جيتي ليها جديد ما كتكونش عارفها مزيان ولكن فاش كتولي فيها واحد المده وكتبراتيكي انك تدور فيها كتولي عارف كاع الخبايا وكاع البلايص ديالها. نفس الشيء بالنسبه لي ريداكسيون والمات. الوغ بور ك ايغال 1 شنو غتولي لي هاد الاخر؟ غتولي هي 2 sur 3 racine de 1 au à la puissance 3. Ah pardon 2 pardon moins 2 sur 3 racine de 1 à la puissance 3 qui est 1. Donc on l'a lié هنا 2 sur 3. C'est bon. Racine de C1 حيت k هي 1 pour k égale à 2 غادي تولي ليا 2 sur 3 racine de 3 à la puissance 3 moins 2 sur 3 racine de 2 à la puissance 3 égale à racine de C2. وان bien sûr غنكمل بدي بوان pour آخر قيمة كياخدها ك هو n moins 1 في l'ensemble
صافي اخر قيمه كياخذها هي n moins 1. الوغ غتولي ليا تما 2 sur 3 racine à la puissance 3 à la puissance n voilà moins 2 sur 3 racine de n moins 1 à la puissance 3 égale à cn moins 1. C'est racine de cn moins 1. C'est bon. دابا شنو غندير في نظركم؟ لا سوم ديال دوك لي زيغاليتي، يعني هاد المورسو مع الكوتي غوش مع الكوتي غوش والكوتي دروات مع الكوتي دروات، شوفوا واش غيطرا. سامبليفي دي سامبليفيكاسيون. هادي مع هادي، هادي بيان سور غتكون اختها هنا غتمشي، وهادي غتكون اختها قبل منها. شنو غيبقى ليا؟ غيبقى ليا هذا مع هذا صافي، غيبقى ليا وبيان سور هادو غيتصوماو وندير لهم سيغما صافي. دونك كتكتبوا معايا ياك باش نمحي هاد لابارتي. كتبتو؟ دونك بغيت نمحي انا جو بو افاسي هاد لابارتي نكمل فيها. الوغ ليغاليتي الاخرى اللي هي غتسيرفي غادي تعاونني هي هذيك فاش غنجمع. دونك هذيك هي اللي وجدتها هانتوما، ولا فاش غادي تشوفوا فاش غادي تعاوننا. دونك الوغ عندي 2 sur 3 racine de n, racine de n à la puissance 3 moins 2 sur 3 égale la sommation de k. ما ناخذش k غنسميه i allant de 1 jusqu'à n moins 1 ديال الغاسين ديال ck، ديال الغاسين ديال ck. واضح هاد ليغاليتي منين جاتنا؟ سي بون؟ نعم باردون سي اي، ميرسي سي. نخدمو بكا احسن، نخدمو بكا ماشي مشكل. لانديس كتسميه اللي بغي، يا اما كا يا اما جي يا اما اي صافي. الوغ شوش غندير دابا؟ هادي غنبسطها اون فيت. قبيله راه الغاسين ديال شي حاجه او كاري على بويسونس 3 هي بحال الغاسين ديال ان او كاري والغاسين ديال ان، وهذه هي ان غاسين ديال ان. الوغ غنزيد نكتبها بهاد لا فاسون احسن. دونك غتكتب لي هي 2 sur 3 n racine de n moins 2 sur 3 égale la sommation de k allant de 1 jusqu'à n moins 1 de racine de ck. Très bien. دابا غندير واحد ليطاب اخيره باش نصاوب ليغاليتي ديالي. غنقسم على هاد n racine de n في هاد الكوتي وفي هاد الكوتي صافي. غنقسم عليها في هاد الكوتي وفي هاد الكوتي. بيان سور غتقول لي علاش كندير هاد الكالكول واش حين ترشقات ليا؟ نو باسكو عندي واحد لوبجيكتيف في الاخر غتشوفوه. كيفاش انا عرفت داك لوبجيكتيف؟ افيك ان بابيي ان ستيلو وبقيت ندير شويه الريشيرش، وكاين الا مشيت من هنا مشيت من هنا في الاخر عرفت الشومه. مي بيان سور شنو هو لا باز ديالي؟ هذوك الخمسه الاولين اللي بديت ليكم بهم. كون ما كانش عندي اون ستركتور في الدماغ ديالي ها كيفاش اون فيت تو دوا فوار لي مات ياك. هذه هي لا مانيير بور موا، رايي الشخصي، لا مانيير اوبتيمال اللي تخليك توجور عندك دي زيدي، اللي تخليك ديفيرون على بزاف ديال الناس. وهاد لي تكنيك اي سون فريمون ريزولتا ديال واحد لي زاني ديال لا ميديتاسيون في المات. يعني انك كدير تامل في بوكا، كتحاول تكومبيني دي زيدي حتى تخرج بديك خلاصه. anyway دونك الوغ غنقسم على هاد. دونك كتبقى لي هنا 2 sur 3 moins 2 sur 3 n racine de n. بدات تتبان لكم شي لعيبه بحال لوبجيكتيف ياك؟ تري بيان. sigma de k allant de 1 jusqu'à n moins 1 racine carrée de ck. racine carrée de ck. غادي ندي اولا نخليها بحال هكا، نخليها بحال هكا. دابا هادي اطروها، هادي مهمه، هادي غنسميها 1، هادي غنسميها 1. شوفوا دابا اش غنمشي نبريباري. حيت دابا راه هادي ايغاليتي. انا شنو باغي؟
انيغاليتي. غنمشي ندير شي لعيبات ديال الماجوراسيون ديال لونكادرومون التاطير. يعني قلت لكم يا اما ماجوري ولا مينوري، يا اما الفرق ودرس لو سين، يا اما دير التاطير. سي بون لونكادرومون. شنو عندي انا داك السيكا؟ قلنا السيكا، on a C. K appartient à l'intervalle. Donc, raha entre K et K plus 1. On a le racine. Alors, le racine de K est inférieur parce que le racine c'est une fonction croissante. Alors, l'ordre il تغير. K plus 1. Donc, ça tourne toujours. Très bien. Ok. شنو غندير دابا؟ سيغما لا سوم ملي كتكون عندي لي زينيغاليتي نقدر نجمع انيغاليتي مع انيغاليتي كل كوتي مع كل كوتي. الور سيغما دو كا الون دو 1 حتى لان موان 1. نتوما تشوفوا علاش حبست في ان موان 1، حيت انا كا سي كا عنده اخر كاين السي ان حتى السي ان موان 1، ما عنديش السي ان. سي بون ديال الغاسين دو كا inférieur ou égal à la sommation de k allant de 1 jusqu'à n moins 1 ديال من؟ ديال racine de ck ياك؟ sigma de k allant de 1 jusqu'à n moins 1 ديال من؟ ديال racine de k plus 1. Très bien. غادي ندير واحد القضيه، غندير واحد لو شونجمون دانديس في هاد ليطاب باسكو انا بغيت هنا تكون كا، ما بغيتهاش تكون كا بلس 1. شوفوا شنو غندير ياك. غنوضع واحد اي هو كا بلس 1 ياك. اي وضعته هو كا بلس 1. الوغ الا كا كيساوي واحد، اي شحال غتساوي؟ جوج. يعني القيمه ملي تنطلق اي هي جوج ياك. وإلا كا كتساوي اخر قيمه اللي هي ان موان 1 اي شحال غتساوي؟ هي ان. دونك هذه غنخليها كما هي سيغما دو كا الون دو 1 جوسكا n moins 1 racine de k inférieur ou égal la sommation de k allant de 1 jusqu'à n moins 1 racine de ck inférieur ou égal la sommation de k. انا هنا غنبدل اي مناش كتنطلق من 2 وهنا الاخرى فاش كتوصل n غاسين ديال اي. الوغ دابا فاش ولات ليا بحال هكاك هذاك اي نقدر نعاود نسميه كا في هذه المرحله. هو راه خدمت به اي ياك، نقدر نبدل ليه السميه صافي. خدمت هذه هذا الشيء اللي غيخرج ليا هنا هو اللي غيخرج ليا بهذه. دابا غنرد هاد اي غنردو كا صافي. دونك علاش درت اي انترميديير؟ غير باش ما نتلفش، بحال سميت سميه اخرى باش ما نتلفش ومن بعد نرجع نسمي كا. طري بيان. دونك هادشي ما بقيتش محتاجو. في هذه المرحله نورمالمون شكون اللي كيقيديني؟ باغي نوصل يو ان شنو كتساوي؟ لا سوماسيون، حيت يو ان بغيتها موان 1 سور ان ياك. كتساوي لا سوماسيون دو كا الون دو 1 حتى الان ديال غاسين دو كا. بيان سور هنا كانت مضروبه في 1 يو ان، كانت مضروبه في 1 سور ان غاسين دو ان. شنو ناقصها؟ ناقصها بعدا نصومي حتى الان ياك، ونقصها ايضا نضرب في هذا العدد. دونك هادشي اللي كيقيديني في داك لونكادرومون داك التقطيع. مزيان شوف معايا هنا اش غادي ندير. نشرح واحد القضيه. لا سوماسيون دو كا الون دو 1 حتى الان بلس 1 لا سوماسيون دو حتى ديال اكس لا ديال اكس كا. بغيت نشرح بصفه عامه شباب. لا سوماسيون دو كا الون دو 1 حتى الان بلس 1 ديال اكس كا هي لا سوماسيون دو كا الون دو 1 حتى الان ديال اكس كا، ونعزل ديك اكس ان بلس 1 بوحدها. اكس ان بلس 1 عزلتها بوحدها. يمكنني ندير هذه القضيه هذه واضح.
اوليو باش نوقف عند ان بلس 1 اخر قيمه وقفت عند ان وعزلت هذيك بوع. هي اللي غندير دابا، غير هو غادي نزيد الغاسين ديال ان ونقص الغاسين ديال ان باش ندخلها هنايا صافي. دونك هذه هي لا سوماسيون دو كا الون دو 1 حتى لان ديال غاسين دو كا. وشنو اللي زدت غاسين دو ان، دونك غنقص الغاسين دو ان زدتها دخلتها هنا صافي، حيت وقفت عند ان ما وقفتش عند ان موان 1. وهذه راها بخير مزيانه، حيت انا هذه القضيه ها هي عندي مبريباريه هنا صافي. فاش غنضرب في هذا العدد غادي تولي مبريباري كتساوي هذا داكشي اللي كان الوسط نورمال صافي. غاسين دو ان هاي خليها تما، هذه ما غاديش نقيسها حتى الان موان 1 غاسين دو سي كا. ونفس القضيه غنديرها هنا شنو باقي خاص هذاك الاولاني من كا الون دو 1 حتى يعني غنزيد واحد ونقص واحد. تري بيان. دونك لا سوماسيون دو كا الون دو 1 داك اللي زدت ديال غاسين دو كا، غاسين دو واحد نورمالمون هي واحد ناقص واحد. دابا باقي خاصني نضرب هذا المورسو في 1 سور ان غاسين دو ان، ونضرب الوسط 1 سور ان غاسين دو ان، ونضرب داك الجهه اللي هي في 1 سور ان غاسين دو ان، وضربت شي حاجه بوزيتيف لوغدر ما غاديش يتغير. دونك 1 sur n racine de n, la sommation de k allant de 1 jusqu'à n racine de k, moins فاش غنضرب هذا حتى هو في هذا غتمشي غاسين دو n مع غاسين دو n غتبقى 1 sur n ها هي inférieur ou égal 1 sur n racine de n sigma de k allant de 1 jusqu'à n moins 1 racine de ck inférieur ou égal 1 sur n racine de n sigma de k allant de 1 jusqu'à n racine de k moins 1 sur n racine de n. وهذه فاش كتفكركم في لي دوني اللي عطيت في البدايه في ليكزارسيس u m. Alors un هي هذيك moins 1 sur n inférieur inférieur ou égal ونمشي نكتب un moins 1 sur n racine de n. وهذه اللي الوسط شنو كنت كندير بالطاف بحال بريباريتها. عقلتوا على ليغاليتي اللي عطاتني الطاف في الاخر فاش ابليكيتها بليزيور فوا على دوك لي زانترفال، عطاتني هذا المورسو ايغال انا بريباريتها باسكو كنت عارف غنحتاجها. دونك الطاف خرجتني هنا ومشيت اتاكيت لي زينيغاليتي اللي عندي لونكادروم. الوغ هادي غنعوضها دابا بهاد القيمه في الوسط. دونك غتولي 2 sur 3 moins 2 sur 3n racine de n, ce qu'il fallait démontrer. وهادشي اللي كان بغينا مونطري كو كيلكو سوا ان ان انتي ناتوريل نون نول عندك هاد لينيغاليتي. دونك قلنا خدينا واحد ان فيكسيناه ابارتونون ان ايطوال، وصلنا لوبجيكتيف ديالنا اللي هو هذا. واضحه الشباب؟ ديمونستراسيون طويله مي اون فيت تعلمنا دي تكنيك. انا اختاريت اكسبري هاد ليكزارسيس باسكو تعلمنا فيه شي حوايج اللي فريمون غينفعوكم من بعد. اول حاجه تعلمنا هو ان لي مات سي تري فاسيل. دونك هو اكبر حاجه مقولبين فيها الناس. والجميل في الامر هو انه لي مات سي تري فاسيل وفيه دي زوبورتونيتي كثار، باش تخدم. الوغ لافونتاج ديالو هو ان ما عاقلش باللي راه سي تري فاسيل. عرفتي صحابهم هو الوحش. الوغ شنو غنمشي ندير؟ نمشي ندير ليكونومي. انا ماشي ضد ليكونومي، كتعجبني باي ذا واي. الوغ شنو غنمشي ندير؟ نمشي ندير القانون. بحال واحد المره كنت غادي بالطوموبيل وشيروا لي واحد جوج ديال لي زيليف في الليسي اللي كنقري. هادي غادي تقتلكم بالضحك. كنت دابا غادي في الفيلاج فاش كنخدم في جبال الاطلس كما قلت لكم. غادي لواحد الفيلا بحال هو فيلاج كبير غادي تما. الوغ هما يشيروا ليا كان بالليل وانا عرفتهم دي زيليف ركبوا ما عرفونيش. انا في البدايه عارفيني استاذ تما ولكن ما عارفينيش. وبقيت غادي قلت لهم صافا بخير، وقلت لهم شنو ناويين ديروا تيقراو في الباك دوزيام اني، واحد اس في تي واحد بي سي. قلت لهم شنو ناويين ديروا ان شاء الله من مورا الباك. وينقز هذاك اللي كان جالس حدايا قال لي بغيت ندير الاجتماعيات.
وانا نقول لي اويلي. كيفاش انت يا اس في تي ولا ما عرفتش ولا الاخر كان هو كان بي سي، كيفاش انت يا بي سي وبغيتي دير الاجتماعيات زعما واي؟ ويقول لي حيت انا كعزيز عليا نحفظ وكنعرف نحفظ، دونك قلت واقيلا راه الاجتماعيات هو اللي غيليق ليا. وقلت ليه مزيان انا ماشي ضد الاجتماعيات، مي فكر غير بالعقل، خص الانسان بارفو يكون براغماتيك بوزيتيفمون. هو انه شحال من واحد يتخرج في ذاك الشعبه في العام؟ بزاف، حيت كيصحابهم ساهله يمشيو ليها حيت تيحفظوا الحفاظه. الوغ فاش كيتخرجوا دونك غيكونوا كثار، وعندنا واحد القانون في الاقتصاد تيقول لك العرض والطلب. الوغ فاش يكون عندك شي حاجه كثيره والطلب عليها قليل كتفقد القيمه ديالها. دونك انت غدير اجتماعيات، غتشد الدبلوم وتمشي تجلس وتبدا تشكى راه ما لقيتش خدمه. اي من حقك تقول راه ما لقيتش خدمه، ولكن انت كان خصك من الديبار تمشي، من الديبار خاصك تمشي على اساس انا خصني نلقى اوبورتونيتي في الاخر. دونك خصني نمشي لشي شعبه اللي العرض قليل والطلب كثير. دونك الماط كيتخرجوا في ثانويا قلال حيت تيخافوا الناس. الوغ انا فاش كنت شديت الباك بديت كنفكر نقول دابا انا بغيت منين نحب نسالي القرايه ماشي بالضروره الثاني، بغيت نخدم وخصني نختار شي شعبه اللي تكون مزيان. لي زانجينيور حتى هما تيتخرجوا بزاف وبزاف مساكن تيشوميو. عندي صاحبي انجينيور مشى لكازا باش يقلب على خدمه، عطاوه 4000 درهم، دونك باك بلس 5 4000 درهم في كازا، يلا غيكري بها. دونك شنو ولا تيدير؟ ولا تيخدم في لي كور دو سوتيان، تيخدم في السواق وتيربح اكثر من انجينيور اللي نورمالمون خصيش. اني واي دونك هذوك الشباب نكملوا القصه ديالهم. فاش قلت لهم راه نورمالمون خصكم تفكروا مزيان وشوفوا راه تقدروا ديروا شي شعبه احسن. ما تنقولش ان الشعاب الاخرين راهم خايبين، مي كنقول خاصك تكون براغماتيك بوزيتيفمون. من بعد هو نقول ليه دخل اليوتيوب، كان عنده التليفون وما عرفنيش شكون، قلت ليه كتب السميه محمد ماجد تما، دخل هو يكتبها ويطلع ليه واحد لا فيديو. قال لي تنعرفوا ورا الظلام. قلت ليه كيفاش كتعرفوا؟ هو يقول لي راه صاحبي تنكونوا داخلين عند الفرونسي وكيبقى ديما يشد الفيديوهات ديالو كيبقى يتفرج فيهم وكيبقى يقول لي كيعجبني وكيموتيفيني وكنقرا منه الماط، وداك صاحبو كيقرا في نفس الليسي اللي انا كنقري فيه. مي انا هذا العام كنقري السيزيام والسانكيام وما كنقراش الباك، دونك ما كنقرايهمش هما. الوغ فاش قلت لهم مزيان، قلت له عرفتي شكون هو هذاك اللي في ذاك الفيديو؟ قلت لي راه هو انا. هو يدير بالتليفون بحال هكا ويتشوكا. اني واي دونك من بعد قال لي اوكي غنقدر ندير الماط ولا الفيزيك ولا شي حاجه بحال هكا. الوغ الشباب دونك باش نختموا ما عرفتش شحال الساعه، دونك هي هذيك جبناها لاصقه دونك الجوج. دونك كنشكركم بلاتي، كنشكركم على الحضور ديالكم. انا كما قلت لكم عندي معكم بلاتي يومين هنا، عندي اليوم وغدا سي بون. دونك الا كنتو غدا بغيتو نعاودوا حصه نزيدوا فيها شي كونسيبت مع 12 ونص كما العاده في هذه القاعه، هي نشوفوا الا قدرنا نديروا فلونفي. انتوما غتجيو لهنا ياك، الا كنا قدرنا نديروا فلونفي كان شي اونفي خاوي ونديروا فيها الكور نخدموا فلونفي، سينو نقدروا نخدموا في هذه القاعه. المهم كلشي يجي لهنا ومن بعد نقرروا فين غنديروا سي بون. دونك غدا وي شنو سمحوا لي غير واحد 5 دقائق نشرح لكم. شكرا حيت فكرتيني. شنو الفرق ما بين التيوريم، البروبوزيسيون والكورولير، البروبريتي والكورولير والليم؟ فوالا ايكوتي هاد لانفورماسيون راه سي كريسيال وغتلعب دور كبير باش انك تشرح لكم بزاف د الحوايج. شوف معايا الشباب، الوغ عندنا تيوريم، propriété, corollaire normalement, lemme. شنو الفرق ما بين التيوريم، البروبريتي، كورولير والليم؟ فاش كتلقى شي ريزولتا ان ماتيماتيسيان كيلقى شي ريزولتا في الماط ياك، على حساب لا فورس ديال ديك الريزولتا كتكلاسا تتعطى واحد الكراد بحال دابا الطاف تسمى التيوريم دي زاكرواسيون فيني باسكو
لي تيب دو بروبليماتيك اللي كتحل واعرين وكبار، بحال دي زينيغاليتي تري كومبليكي ما تقدرش تبينهم بشي اونكادرمون بسيط ديريكتومون بلونك تاثار ولا ديريكتومون بالفرق ودير درس الاشاره، ولا الا ما كانش عندك شي عصا كبيره او ماشي عصا شي مطرقه كبيره ياك ما غتقدرش تبين هذيك بحال مثلا عندك مسمار ديال الخشب كاين مطرقه صغيره تقدر ما تجيبش ديك الكبيره وتهرس الطبله وتهرس المسمار. دونك كل مطرقه عندها ليتيليتي ديالها. الوغ لي تيوريم بصفه عامه هما دي ريزولطا تري فور صافي اللي هما تيحلوا لنا دي بروبليماتيك كبار. دونك داكشي علاش تنسميهم دي تيوريم مبرهنات. اللي تحت منهم في الكراد هما لي بروبريتي شي ريزولطا مهمه ولكن الكادر ديوتيليزاسيون ديالها ماشي تري غران، يعني ما تطبقش ما تتحلش لي دي بروبليم فريمون تري غران. الكورولير هي نتيجه اما تقدر تكون نتيجه للتيوريم اما تقدر تكون نتيجه للبروبوزيسيون، تكون الريزولطا الكبيره والنتيجه ديال اما تيوريم اما بروبوزيسيون. تقدر التيوريم تكون عندها كورولير وقدر البروبريتي ولا بروبوزيسيون تكون عندها كورولير. دونك حتى هي كتكون غير نتيجه ريزولطا مي كتقدر تكون براتيك في شي بروبليم صغيور. الوغ الليم في الغالب كيتستعمل تتلقى مثلا في شي بروف باش نبروفي واحد التيوريم احتاجيت واحد الريزولطا مي غيتستعمل غير في ديك اللقطه غير في هذيك لي باساج. دونك ما عندهاش شي يوتيليتي تري غراند في لا براتيك. دونك الليم بارفوا تيكونوا غير في واحد في دي زيتاب باش ندوز من ايتاب لايتاب في شي ديمونستراسيون كتستعمل غير تما وسير نساها تقدر تستعملها في شي مره في شي قنت اخر سي بون. دونك الليم واحد الريزولطا تري فابل ما عندهاش يوتيليتي براتيك كبيره. دونك هذه هي لا ديفيرونس وكلهم عندهم نفس الاناتومي لي دوني وحده من دوك الخمسه لي بروبوزيسيون. هذه اهم معلومه اللي تقدروا تاخذوها اليوم. كنشكركم على الحضور ديالكم ونتلاقاو غدا ان شاء الله. وي